Merci beaucoup البنات كاع اللي بعثوا لي دوكا: يا مليكة عجبتينا اليوم، كي شابه، كي منورة صبحتي هكا تبرقي. Merci beaucoup، عينيكم الشابين. Bon، تبعوني البنات. البارح البنات، les jeunes، الاولاد الصغار كاع اللي راهم معايا، سقسيتوني بزاف على الساعة ديالي. الحاجة الاولى، انا الساعة هذه نموت عليها. نقول لكم على اول حاجه، شريتها رخيصه، وأكو على بالكم انا ما نحبش نشري ساعة تاع 4 ملايين، 5 ملايين، 6 ملايين، خسر دراهمي. شري وحده قيسي قيس نفسي، وشنو تكون فيها كلش. انا ساعتي فيها كلش، الحق تاع ربي. دوكا بتليفوني كيما راني نشوف كيف راني مقلقه، مانيش معنا، شكون دمي يغلي بالخف. هذه تقولي مالكه كيف راكي، لا كي مليحة ولا لا لا. En plus فيها la garantie، au cas où تكسرت لي ولا تخسر لي chargeur، ما حبش يمشي لي ولا، عندي droit هذاك الشهر يبدلوها لي. Voilà. Bon، انا ما نطولش عليكم، تبعوا معايا les stories. حبيت وتشرو منها، راني جايبت لكم واحد السومه، تشروها بواحد السومه، وني جايبت لكم واحد المفاجاة هايلة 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 بزاف. تبعوا معايا. En plus البنات، على سماوها الساعة الذكيه؟ شوفوا البنات واش فيها. هذه ما تحسب لناش غير الوقت برك، صح؟ شوفوا، تمشي لكم مع تليفون تاعكم، ندخل لكم les appels، par exemple كي يعيطوا لكم تشوفوا شكون راه يعيط لكم، les messages تاع les applications تاعكم، par exemple تاع الانستغرام ولا اليوتيوب ولا واتساب ولا ماسنجر ولا، تقراوهم منا. تمشي لكم، تحسب لكم دقات تاع القلب تاعكم، la tension تاعكم تحسبها لكم. En plus لي يديروا sport يسحقوها تاني. En plus la musique، تسمعي بها الغنى حتى تشبعي. وزيدي بزيادة تاني تمشي في الماء، يعني تكون تعوم، دير la piscine، طلع hop تشوف شكون معيط لك كي يكون تليفونك برا ولا بعيد عليك ولا وانت راك داخل الماء. دخلي الحمام، انا راني في الحمام نقرا، شكون يبعث لي les messages؟ تعرفوا اللي كتموت على الحمام. دوك نوريكم عميراتي واش فيها الداخل. شوفوا، فيها ساعة، تحبي تبدليها تحطي la photo ديالك لهنايا، تحطي la photo ديالك normal. هنا واش كاين؟ هنا تحسب لك شحال مشيتي في النهار، شحال من الخطوة درتها في النهار. هنايا كما قلت لكم تعبر لكم قلبكم شحال راهو يخبط، en plus la tension et tout. Voilà، هنا تاع sport. Voilà، ديري عميرتي ديري sport. شوفوا كيف تخبط لكم كي ديروها، كي تاكتيفيوها كيفاش تولي تضرب مع قلبكم. هي تمشي هنايا مع العرق هذا تاع القلب، تولي تخبط هكذا وتعبر لك شحال خبط قلبك في النهار. Voilà، استنى نكمل لكم. Voilà، راني هنايا، هذه اللي ديروا sport bien sûr. تدخلوا كل حاجة فيها المنيو تاعها، تدخلوا داخل تشوفوا، تزيدوا تفهموا فيها plus. ها هي la musique، بعد هنا تزيدي تدخلي تخيري la musique اللي حبيتيها نتيا. Voilà، فيها les messages كيما فهمتكم، تدخلوا تاع الانستا، تاع اليوتيوب، تاع الماسنجر. Plus عميراتي واش فيها تاني؟ حنا البنات نمشيو نرمو تليفوناتنا، اذا تبحر لك تليفونك بهاد الساعة يولي صوني تليفونك. بصح وشنو؟ لازم تكوني مطلعه l'application اللي حنقول لكم عليها. تبعوني دوك نوريكم. Par exemple هكا، ها اوي صوني تليفون، اذا سرقوه لك ولا تبحرت ولا كانوا في جماعة ما لقيتيش تليفونك ولا، غير بساعتك تعبزي l'application هذه منا يصوني لك تليفون ديالك. تبعوني دوك نوري لكم l'application هذه كيفاش تستعملوها في الساعة ديالكم، كيفاش تاكتيفيوها مع التليفون. Voilà عميراتي، هاي ليك l'application اللي قلت لكم عليها واسمها Fit Here، طلعيها من Play Store. هذا المنيو تاعنا تاع الساعة اللي déjà راهي في يدك، تليفونك راهو معاك toujours. كما فهمتكم، تدخلوا بتليفونكم تشوفوا قلبكم، تشوفوا la tension تاعكم، تشوفوا شحال مشيتوا، كما فهمتكم، سوا تسمعوا الغناء كما فهمتكم في. Donc اللي كيف ما عرفتوش كيف. Voilà عميراتي، شوفوا par exemple راكم كيما فهمتكم، هاي تمشي لكم. Par exemple راكم في la piscine راكم تعوموا ولا راكم في الحمام ولا خليتي تليفونك برا، تشوفي شكون يعيطوا لك، عندك صوالح، هاي تمشي لك عادي. Voilà، خلاص فهمنا يا مليكه، قولي لنا برك الساعة تاعك عجبتنا بزاف، شحال ديري؟ ما شحال؟ انا الا غالية ما نشريش، انا فلا غالية ما نشريهاش. Bon عميراتي، دير 235 الف فقط. Oui عميراتي، وإلا ديتو زوج منهم، هذه هي المفاجاة، سمعي مليح سمعية، الا ديتي زوج من هادو ب 470 الف تربحي وحده معانا gratuit. يعني انت الا عندك ثلاث دراري تلبسي زوج ب 470 الف، وعندك الثالث هذاك تربحي له وحده gratuit من عندنا. Bon، انا نقول لكم انا خليت لكم la page على انستغرام راهي تحتها، انا خليت لكم le site باش تكومونديو من ال site الفوق هاوليك. اذا ما عرفتوش تكومونديو من الفوق، ما normal، ما فيها شيء. عيطوا لهم لهنا في la page انستغرام تاعهم، اهضروا معاهم، بعثوا لهم les messages، كومونديو من تماك. بصح كاينه حاجه، سمعوا لي مليحه، فيها la garantie تاني، ما تنساوش. en plus اليوم برك ترفدوها بالسومه هذه. المهم عميراتي، la promo هذه عطيتها لكم انا، هذه تاعي تشد لكم 24 ساعه، يعني قد story تاعي يخلص story تروح البرومو هذه. يعني واش ديري يا حبيبتي؟ ادخلي دوكا لل site ولا الانستغرام، تكوموندي دوكا من عندهم. alors عميراتي، دوكا يعني تروح غدوه ولا غير غدوه، انا ما تلومونيش. bon، عندكم التوصيل كاع الولايات، عندكم la garantie اللي قلت لكم عليها، عندكم الا شريتو الزوج ب 470 الف عندكم وحده gratuite. نزيد نفكركم، دير 235 الف. راح نحبكم، موت عليكم، يلا تشاو. اميراتي، دوكا راني برا، واحد العائلة تشوف فيا من البعيد من البعيد من البعيد، ما جات عندي، قالت لي: يا مالك يا عمري يا عمري، شحال نحبك وحشمت نجي نهضر معاك. ça fait plaisir. ونقول لكم ونعاود لكم، كي تشوفوني ارواحوا اهضروا معايا عادي. علاش تحشموا مني؟ ما تحشموش مني، رواحوا تهضروا معايا، d'accord؟ نموت عليكم.